السلام مرحبا بكم معكم محمد وهذا فيديو جديد. الكور هذا باش يكون sur les structures itératives, principalement la boucle pour. في les structures itératives عندنا 3 parties: la boucle pour, répéter et tant que. المرة هذه باش نخدمو sur la boucle pour. Première partie اللي هي الكور نتاعنا. Donc cours exercice بعد نعملو كيف un autre cours exercice cours exercice. نتمكنو بالبارتي. نفهمو توا les structures itératives اللي هي البوكل بور نتاعنا. تخيل روحك انت انسان مشوش على الاخر تحكي برشا، يجيك البروف يقول لك اكتب لي الغدوه 1000 مره لن اشوش في القسم. وقت انت تبدا تخمم تقول زعما كيفاش انا نجم نكتب له 1000 مره بلا ما نقعد نضيع وقتي ونتعب وتكسير كراي. اي بيان لي بوكل هما حلونا المشاكل نتاعنا. اش معناها لي بوكل؟ سي لا ريبيتيسيون دون سيري دانستركسيون ان فوا. اش معناها؟ عندك مجموعه انستركسيونات تقول له يا سيد هذوما عاودهم لي ان فوا. معناتها نحن ناخذ سيري دانستركسيون انستركسيون 1 2 3 4 باش يعاودهم بحذافيرهم ان فوا. معناتها كان انت الان فوا نتاعك 5، معناتها السيري هذيك باش يعاودها 5 مرات كيما هي. حتى نزيدو نفهمو اكثر. تخيل في الكام تاعنا يقول لك البروف اكتب لي الغدوه 1000 مره لن اشوش في القسم. الانستركسيون تاعي شنو هي؟ اكرير لن اشوش في القسم. قداش المره نحب نعاودها 1000 مره. دونك عندنا السيري دانستركسيون وعندنا لو نومبر دو ريبيتيسيون. هذوما هما زوج لازمني انا نشدهم في مخي كي نجي باش نخدم بوكل بور. لازم نكون نعرف لي انستركسيون نتاعي ونعرف قداش من مره نحب نعاود. به لازم نمشيو لا ستركتور الغوريثميك. pour i de valeur initiale à valeur finale faire la série d'instructions نتاعي fin pour. لازم نزيدو نفهموها اكثر. اش قلنا نحن عندنا لو نومبر deux fois de répétition ou une série d'instructions. Série d'instructions هو اللي وسط البور اللي تريتمون 1 2 3 4 5 وانت ماشي. هذوما هي لا سيري اللي هي باش تتعاود. قداش من مره باش تتعاود؟ ناخذ الفالور فينال موان فالور انيسيال بلس 1 اللي هو لو نومبر ديتيراسيون. قداش من مره باش يعاود الترافاي نتاعو. كي ناخذ الكا انا من الواحد لخمسة باش نقولوا انا اكريغ لن اشوش في القسم 5 مرات مش باش نحط 1000. Pour i de 1 à 5 faire قداش من مرة زعما باش يعاود l'opération هذي؟ 5 moins 1 valeur finale moins valeur initiale plus 1 اللي هو 5. معناتها في الاخر لازمني نلقى 5 ميساج لن اشوش في القسم. باش يكتب لي i لن اشوش في القسم، معناتها باش يقول لك 1 لن اشوش في القسم. باش يعطيك كل مرة النمرو قداش، كل ستار نمرو قداش. باهي هات نفهموها توا مليح. Pour i de 1 à 5 écrire i لن اشوش في القسم. كيفاش تصير الحكايه؟ باش يجيك في البوكل pour i de 1 à 5 معناها الاي راهي باش تحوس من 1 à 5. اول فالور باش تاخذها ال1. باش يعمل باش يجي écrire i لن اشوش في القسم. الاي ما هي فالور نتاعها 1، دونك باش يكتب لك 1 لن اشوش في القسم. هذه لافيشاج الاولاني. باهي من بعد شنو باش يصير؟ باش يكمل يعاود يرجع لي من جديد. pour i de 1 à 5 الاي توا كان في الان باش ينقز ل 2. écrire i لن اشوش في القسم، معناتها باش يكتب لي 2 لن اشوش في القسم. الافيشاج نتاعي باش يزيد لي ستار واحد اخر مكتوب عليه 2 لن اشوش في القسم. 2 هذيك هي لا فالور نتاع الاي. يعاود يرجع من جديد. pour i de 1 à 5 شو يعمل؟ كان هي في 2 باش ينقز ل 3. 3 اش معناه؟ écrire i لن اشوش في القسم، معناتها الاي توا ولات 3 وباش يكتب لي 3 لن اشوش في القسم. يزيد عليه مره اخرى ستار واحد اخر. نتعداو اللي من بعده. pour i de 1 à 5 اش معناه؟ كانت الاي 3 توا الاي باش تولي لي 4. écrire i لن اشوش في القسم. الاي هي 4 باش يزيد لي ستار واحد اخر لن اشوش في القسم. يعاود يرجع من توا كان في 4 توا باش ينقز ل 5. الاكريغ لن اشوش في القسم. الاي قداش الفالور نتاعها 5 باش يكتب لك ستار واحد اخر 5 لن اشوش في القسم. وقتاش شنو باش يعمل؟ باش يعاود يرجع من جديد. مش يلقى حتى شيء خاطر ديجا تعدى لي فالور الكل. وقتها يخرج فامبور ويتعدى بقيه الكود نتاعنا. دونك هذاك علاش لافيشاج نتاعنا مش باش يتبدل بارابور اللي كان فيه، خاطر ريالمون مكتب حتى شيء. هذه هي الاستركتور الغوريثميك نتاعنا.
بالنسبة للبروف اللي قالك اكتب لي 1000 مرة لن أشوش في القسم، الحكاية سهلة برشا. يوسفي تقولو pour i de 1 à 1000 faire écrire i لن أشوش في القسم، وهو يكتب لك 1000 مرة لن أشوش في القسم ويجاوك أحلى جو. بالطبيعة البروف باش يغشش قلت لك اكتب لي 1000 مرة لن أشوش في القسم، وانت باش تقول له فوالا كتب لك 1000 مرة، كتبتها لك 1000 مرة وتعمل له داب كيك تحس روحك كيسح في الانفورماتيك. انت توا نتعداو ليكريتور باسكال، الجو هذايا الكل كيفاش نعملو بالباسكال. الحكايه سهله برشا. تبدا عندي انستركسيون واحده نكتب فور اي دو فالور انيسيال تو فالور فينال دو، والانستركسيون نتاعي توفى ببوان فيرغول. هاو كيف باش تصير الاي باش يجي لهنا، الاي باش تاخذ فالور انيسيال باش يعمل تريتمون نتاعي، من بعد يبوكلي معناتها يرجع من الاول. الاي باش يقدم، باش ياخذ الفالور اللي من بعد يعمل الانستركسيون نتاعي ويقدم، باش يقعد ماشي هكاكا حتى كش يوصل فالور فينال، ياخذها يعمل الانستركسيون نتاعي ويعاود يبوكلي. اون فوا خذا الفالور فينال باش يزيد يقدم، ما عادش يلقى حتى شيء، اي دونك وقتها باش يخرج ويعمل بقيه التريتمون نتاعي. نفس الحكايه باش يصير كي يبداو عندي بليزيور انستركسيون. الاي باش تبدا بالفالور انيسيال باش يعمل لي لو بلوك دانستركسيون اللي هما من 1 جوسكا 4 ويبوكلي. الاي من بعد باش يقدم باش يعمل لي انستركسيون نتاعي 1 2 3 4 ويبوكلي، يرجع وصل فالور فينال ياخوها يعمل تريتمون نتاعي. الفالور فينال ديما يعمل عليها ان تريتمون ويبوكلي. كي بوكلي باش يلقى روحه ما بقالو حتى شيء، عمل لي فالور الكل، وقتها يخرج وكملنا الخدمه نتاعنا. باهي هيت نكتبوا 1000 مرة الخطية متاعنا. بروغرام خطية point virgule uses win crt point virgule var on a une variable i de type entier integer point virgule begin end. donc انا شنو باش نقولو for i de point égal 1 2 1000 do right ln i virgule لن أشوي في القسم. جو كومبيل الخدمة متاعنا مريكل، وزاد صحيح كي نحط لهنا begin end point virgule جونا أحلى جو. ديما كي تبدا عندي أكثر من انستركسيون نحط begin و end. هات نشوفو شنو باش يفيشيلنا. باش يفيشيلنا 1000 مرة لن أشوش في القسم. 1000 مرة سي بون، كتبهم فيس عفيس. وهذا هو اللي حشنا بيه، ارتحنا منش باش نكتبو 1000 مرة، جوست نعطيو البروغرام هذا قول للبروف اكزيكيوتي تتلقى 1000 مرة لن أشوش في القسم. ما تنسوشي ابونيفو جيم و بارتاج. حاجة زادا اللي نطلبها منكم تعطوني الفيدباك كيفاش نجم نحسن من الكاليتي متاع الخدمة متاعي باقتراحاتكم، وزادا كان فما حاجات ما هوش واضحين قولوا لي باش انا المرة الجاية نحسن فيهم. ميرسي بوكو.